تجي الريحه؟ كيفاش خلاص. تخدمها؟ حماضت، فسدت العجينه، فاسده، هاي العجينه فاسده. Est-ce que انت تخدم هنا، تقدر تاكل هذه طيبه، تاكلها؟ انا ما شفتهاش كاع، نكمل. كيف تبيع فيها؟ كيف تبيع فيها؟ كيف تبيع في الزلابيه؟ كيف طابت الزلابيه هذه؟ Non seulement الوضعيه اللي راك فيها، كي رايح تبيع لي وحاط لي الغبار برا الطريق، مخرج الطابله تاعك وراك تبيع، يعني كانك راك يا اخي هذه ماكله و surtout يطلبها الانسان، يعني المواطن ياكلها في رمضان، زلابيه وصباع العروس وما على باليش. يشوف هذه bassine مقطعه، سامحني، شوف هذه تاع c'est même pas alimentaire. هذه هاك تشوف مسخ، هذا منين هذا؟ لا في ديورنا نديرو هكا. مول المحل واحد، انا خاطيني ولا خاطيني. بصح تاك تخدم هنا، لو كان انا جيت، اسمح لي بكل صراحه، كون جيت انا نخدم هنا ويحطني في وضعيه كيما هذه، ما نخدمش عنده. ما انا ما نخدمش عنده، ما نخدمش معاه اصلا. واش يجيك هذا؟ انت واش تخدم، خدام ولا خوك، فاميلتك، واش؟ La famille، ما فاميلتي ما نعرفو، خدام la journée انا. الوضعيه هذا؟ بصح كيفاش، بغا يسقسيك انت كيفاش تخدموها، كيفاش تنقلها من ديالي، تخدمها عادي انا وتحطها؟ نجي نبيع يا الاخ الكريم. أنا لا، ما فهمتش. هذا اللي راه يجيبها. لو كان جيت انا معليش معليش. انا نقول لك أنت راك بلي انا راني ندير انت هكذا. راك تقعد لهي تبيع أها. لهيه، كيفاش يرفدها منا يجيبها لهي يبيعها، مش كاع الريحه، هي كيفاش يلحقها لهيه؟ هاي اللي يخدموها، انا ما اللي يخدمها هذه هنا راهي الريحه، كي ترفدها تديها من هي تجي الريحه، كيفاش خلاص. تخدمها؟ حماضت، فسدت العجينه، فاسده، هاي العجينه فاسده. انت راك تبيع، بصح تقدر تهضر مع مول المحل، قال لا لا، علاش نبيعوها هكذا؟ ما داخل تقدرش تهضر كراج معاه. داخل كراج. مادام انت ماشي. الباب مفتوح، يدخل كلش، الغبار يدخل، الناموس والله يدخل، أنا الدبان يدخل، كل شيء يدخل.